مين بده يجي بهيك وقت لعندي؟ اف. شو عم تعمل هون انت؟ ليش ما مشيت؟ شو فطرتي ولا لسه؟ لا. هالشي واضح وشايفه بعيوني. اسمعي شو بدي اقول لك. احكي. أنا حضرت شوية أكل، يعني بتوقع إنه السكر نازل عندك شوي، وهالشي بخليكي عصبية ومتوترة. خلينا ناكل هلا، بركي بتهدي وبترتاحي شوي. شو محضر؟ ها؟ يعني سندويش، ليموناضة، فواكه. السندويش بشو؟ قاورما وقشقوان. لا تقولها. اي والله. طيب بس بعد الأكل بتضب الخيمة وبتمشي من عندي. بأمرك. ماشي، رح ألبس وانزل لحتى ناكل. ليكي فتون، ممكن استناكي بالصالون؟